السلام عليكم، انا سميحه. الى اول مره تشوفوا قناتي ما تنساوش تضغطوا على زر اللايك وتعليق، وخليوا لي تعليق يكون زوين، وتضغطوا على سبسكرايب طبعا الى عجبكم الفيديو. اليوم الكيكه غتكون ديال الشوفان، خاليه من الجلوتين وخاليه من السكر، للناس اللي ديابيتيك والناس اللي دايرين الريجيم. اولا كنحتاجوا التمر مقطع، وكنضيفوا عليه معلقه صغيره ديال البيكربونات. البيكربونات كطري التمر، يعني الا ما كناش غنبخروه ولا شي حاجه اولا نطحنوه، الا كنتو بغيتو تطحنوه غطحنوه. مهم كطري التمر، وكنضيف الحليب سخون بزاف، وكنحرك التمر مع بيكربونات باش كتفاعل. الا درنا الحليب سخون راه غادي تفاعل لينا البيكربونات، وغادي نخليوها على جنب، وناخدو اي بول اخر وغادي نضيفو فيه 2 بيضات. طبعا البيض بحرارة الغرفة، وغنضيف عليه واحد الكيس ديال الفاني، ومعلقه صغيره ديال القرفه. طبعا الناس اللي ما عندهم حساسيه من القرفه اولا ما كيبغيوهاش يمكن لهم يستغناو عليها. غادي نحرك مزيان حتى كيندمج ليا البيض مع القرفه. من بعد غنضيف 4 كاس ديال الزيت، ويمكن لكم الى عندكم زيت الكوك يمكن لكم تضيفوه، انا ما عنديش دونك درت الزيت العاديه. وغادي نبدا نحرك مزيان حتى تندمج ليا المكونات مع بعضها. هنا غادي نضيف داك الخليط ديال التمر والحليب والبيكربونات، وغادي نحرك مزيان. من بعد غادي نضيف 2 كيسان ديال دقيق الشوفان ولا الطحين ديال الشوفان، ما مغربل ما والو، كنطحنوه. يفضل تكون الحبه الكبيره، الحبه الكامله زعما، وباش ما يتعجنش لينا، حيت لا درنا ديك اللي سريع التحضير يعني العجينه غادي تعجن بالزربه. اللهم نديروا هاد الحبه الكامله ونطحنوها في الدار ناخدوها. راه الشوفان طبعا رخيص وغني على التعريف، وفوائده لا تعد ولا تحصى. ولا بغيتوا وصفات بزاف يعني نستغلوا الشوفان ابشع استغلال، خليوها ليا في لي كومونتير وان شاء الله انا غادي نلبي لكم الطلب ديالكم. المهم كنحركوا مزيان الخليط، وغادي نضيفوا معلقه كبيره ديال الخل. علاش الخل؟ هو اصلا الشوفان غادي يهشش لينا الكيك، غيكون هشيش، ولكن غادي نضيفوا اولا غنحيدوا الزفوره ديال البيض، ثانيا غادي يزيد يهشش لينا الكيك. وهذا هو القوام المطلوب. غادي ناخدو اي مول. الواحد الملاحظه ان هاد الكيك هذا ديال الشوفان راه ما كيتنفخش بحال الكيكات العاديه، لحقاش خالي من الجلوتين، ما فيهش الجلوتين، يعني غتكون واحد الانتفاخه اللي هي بسيطه، وغادي يكون هشيش بزاف بزاف، يعني حذاري يعني كيكون هشيش وخليوها حتى تبرد. انا غلط درت انني منين خرجتها من الفران خليتها واحد شويه وقلبتها، وشويه مع كتكون هشيشه بزاف تهرست ليا، ولكن للامانه فقط. المهم غادي نحرك هكا باش داك التمر يتوزع عليا على كامل المول، وغادي ندخلها للفران. هنا التزيين تيبقى على حسب الرغبه. انا درت هذا الجوز ولا القرقاع، ودرت من فوق رشيشه ديال الشوفان، ودخلتها على الفران
يكون مسخن من قبل شي 4 ساعات، يكون ساخن. و كنحطها في الرف الوسطاني مشعول غير من التحت حتى كطيب، وكنخشي فيها الكوردون ولا شي حاجه ونشوفها بانها ناشفه. من بعد نشعل ليها من الفوق ونخليها تحمر. وهذا هو الكيك ديالنا من بعد ما خرجناه من الفران. كتجي هشيشه وزوينه بزاف وصحيه بزاف للناس اللي دايرين الدايت والناس اللي ديابيتيك، الناس الكبار، الدراري الصغار، الفطور وكذا. المهم كتجي غزاله بزاف وبنينه بزاف. نتمنى تجربوها، خاليه من الجلوتين، خاليه من السكر. كتجي هشيشه بزاف وزوينه. نتمنى تجربوها. الا جربتوها خليو ليا في لي كومونتير. شكرا للمتابعه، السلام عليكم.